بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الخلق أجمعين، سيدنا محمد عليه وعلى آل بيته الأطهار أفضل الصلاة والتسليم. أهلا بيكم، معاكم أكرم عزمي، وبرحب بيكم في سلسلة حلقاتنا غاية وجود الإنسان. النهاردة الحلقة العاشرة هنكمل فيها مناقشتنا لعلم النفس القرآني وطبيعة النفس البشرية من خلال تحليل آيات القرآن الكريم، اللي قلنا زي ما قلنا قبل كده بتحقق لنا هدفين في غاية الأهمية. أول حاجة إنها بتخلينا نحط إيدينا على نقاط الضعف في نفوسنا ونتعرف على شرورها، فنشتغل عليها عشان نزكيها ونطهرها. وثانيا إنها بتعرفنا أصناف الناس وأنواعها وصفاتها اللي وردت في القرآن الكريم، ونتعرف كمان على أعدائنا الحقيقيين عشان نقدر نواجههم. وعنوان حلقة النهاردة شح النفس وبخلها. آية النهاردة وردت في سورة الإسراء الآية رقم 100. قال تعالى: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا. صدق الله العظيم. هنا ربنا سبحانه وتعالى حب يبرز لنا صورة لأحد أمراض قلوبنا وأحد مظاهر فجور النفس البشرية، اللي هو حب الخير للذات ومنعه عن الآخرين. فالله عز وجل بيضرب لنا مثل افتراضي إن لو الناس هي اللي بتملك خزائن رحمته من الأرزاق والنعم والهبات للمخلوقات اللي عطاها لها من أول بدء الخلق لغاية قيام الساعة، كانت الناس دي ساعتها هتمسك وتبخل خشية الفقر، رغم ان خزائن ربنا لا تنفد، لان النفس بطبيعتها بتحب الغنى وتملك الاشياء للذات. وبعدين تختتم الايه الكريمه بقوله تعالى: وكان الانسان قتورا. لان ربنا اللي احاط بكل شيء علما بيعرفنا ان الانسان بطبيعته وبسجيته قتور. وقتور في اللغه هي صيغه مبالغه من القطر بالتاء، اللي بتعني البخل الشديد والمنع والإمساك والتضييق في الإنفاق. والفرق بين البخل والقطر إن بخلك ممكن يكون على غيرك فقط، في حين إن القطر بيكون على غيرك وعلى نفسك كمان. فالقطر أشد وطأة وخطورة من البخل. وربنا سبحانه وتعالى مش عايزك نفسك تغلب عليك بصفاتها السيئة، عايزك تزكي نفسك وتطهرها من شرورها عشان توصل لاستحقاقه ليك كخليفة لله في الأرض. ربنا عايزك تجاهد نفسك وتتخلق بصفات التقوى والإحسان قدر استطاعتك. والطبع السيء ده لبخل وقطر النفس البشرية، باستثناء طبعا من هداه الله من المؤمنين المحسنين، ورد في القرآن الكريم في مواضع كتير جدا وبألفاظ مختلفة، منها المنع والبخل وغلول اليد إلى العنق والشح. فلفظ المنع مثلا ورد مرتين في القرآن الكريم، مرة في سورة المعارج الآيات 19 ل 22، فقال تعالى: إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين. وورد لفظ المنع مرة كمان في سورة الماعون الآيات 4 ل 7، وهو بيوصف المصلين، بس في الحالة دي مش المصلين بقى المحسنين، لا، المصلين الساهين عن صلاتهم، اللي هو الصلاة في حياتهم مش أولوية، بل هي مجرد وسيلة للرياء والنفاق عشان يوروا بيها الناس إنهم ناس مؤمنة وبتصلي وتعرف ربنا. فقال تعالى عنهم: بسم الله الرحمن الرحيم: ويمنعون الماعون. والماعون في الأساس هو متاع البيت زي الطبق والكوباية والصينية، اللي ممكن صاحبنا في الحالة دي ما يرضاش يصرفها لحد من جيرانه محتاجها، فما بالك بزكاة المال والصدقة. ربنا يعافينا ويعافيكم. ورد نفس المعنى لإمساك النفس باستخدام البخل. كلمة بخل ومشتقاتها وردت في القرآن الكريم 12 مرة، كلها بتأكد ان البخل أحد ضغائن النفس ومظاهر شرورها، وبتأكد ان مصير اللي بيبخل في الآخرة هو العسرة، بمعنى العسر والمساءلة الدقيقة في الحساب يوم القيامة، على عكس اليسر والتساهل والعفو مع المؤمنين. وإن اللي بخلت بيه في الدنيا هيطوقك وهيبقى عبء عليك يحيط بيك يوم القيامة،
وتندم منه حيث لا ينفع الندم. وإن اللي بيبخل ده بيبخل عن نفسه، لأنه رفض يزكي نفسه ويطهرها، فأوردها مورد الهلاك يوم الحساب. لأن بخله ده عمره ما هيضر ربنا سبحانه وتعالى الغني الحميد، اللي لن يناله من انفاقك إلا التقوى منك. وبتأكد إن في نوع تاني من البخل، والناس البخلاء اللي مش بس بيبخلوا على أنفسهم وغيرهم، لا وكمان بيأمروا الناس بالبخل. ودول أشارت لهم الآيات بصفة الكفر، وإن فعلهم ده بيستوجب العذاب المهين في الآخرة. فقال تعالى في سورة النساء آية 37: الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. صدق الله العظيم. إياك تكون بخيل، ولو ارتضيت البخل على نفسك ما تيأس من نفسك، حاول تطهرها وتزكيها، لكن اوعى وإياك تؤمر غيرك بالبخل لما يجي ينفق أو يعطي من الخير اللي ربنا استخلفه فيه، لأن ده جزاؤه عظيم يوم القيامة. ورد نفس المعنى لبخل النفس باستخدام كلمة غلول اليد إلى العنق، بمعنى ربطها زي ما تكون مربوطة بسلسلة في عنقك في رقبتك كده، واللي وردت مرة واحدة في القرآن الكريم بهذا المعنى في قوله تعالى في سورة الإسراء آية 29: بسم الله الرحمن الرحيم: ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك. وغلول اليد هو أقصى مظاهر التطرف في الامتناع عن الإنفاق. ورد نفس المعنى لبخل النفس كمان باستخدام كلمة شح ومشتقاتها، ودي وردت 5 مرات في القرآن الكريم، كلها بتأكد ان ربنا اعلم بسجايانا وطبائع نفوسنا. فوصف الانفس كلها في سورة النساء آية 128 بقوله تعالى: الانفس الشح. ووضح لنا ان الاحسان والتقوى هو الاستثناء من القاعدة العامة دي لطبيعة النفس الشحيحة المتمسكة بالخير لذاتها ومش عايزة تفرط فيه لغيرها. وأكد لنا ربنا عز وجل ان وقاية النفس من شحها هو طريق الفلاح في الدنيا والآخرة. فقال تعالى في سورة التغابن آية رقم 16: فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. والحقيقة إن شح النفس أعم وأشمل وأخطر من البخل والقطر وغلول اليد إلى العنق. ليه؟ لأن شح النفس مش بس ممكن يمنعك إنك تنفق على غيرك أو على نفسك، لا ده كمان ممكن يدفعك إنك تبص اللي في إيد غيرك وتكون شحيح عليه، وممكن يدفعك إنك تتمنى زوال اللي في إيد غيرك، وممكن يدفعك إنك تقع في محارم ربنا عشان تتملك اللي شح نفسك بيلح عليك إنك تتملكه، فيدفعك مثلا للسرقة، للرشوة، لأكل الربا، أكل أموال الناس بالباطل، أكل مال اليتيم. وعشان كده ربنا مرة ربطه بعدم الإيمان وإحباط الأعمال والهلاك يوم الحساب. ودول اللي ربنا سماهم في سورة الأحزاب آية 19 أشحة على الخير. طيب احنا كده اتعرفنا على طبيعة نفس الإنسان الشحيحة القطورة البخيلة ويده المغلولة إلى عنقه. فضل لنا نعرف بقى ازاي نزكي نفسنا ونطهرها من طبعها السيء ده. الحقيقة ان وقاية النفس من الشح مش ممكن تحصل الا بالانفاق بنية التقرب الى الله وابتغاء مرضاته والرجاء في الحصول على اللي عنده من ثواب في الاخرة. وده له طريقتين في العقيدة الاسلامية. اولها باخراج زكاة المال المفروضة، ودي فريضة واجبة على كل مسلم. وثانيا عن طريق الصدقة، سواء بالمال او انك تتصدق بعمل معروف لغيرك لو كنت لا تملك المال، او حتى تتصدق بتبسمك في وجه اخيك. والاشارة للانفاق وردت في القرآن الكريم 72 مرة، والانفاق في 3 مراتب متدرجة. اولها انك تنفق وتتمتع بالنعم، وده بيدخلك في زمرة المحسنين زي ما ربنا أكد في سورة البقرة آية 195: بسم الله الرحمن الرحيم: وأنفقوا في سبيل الله
ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. وتاني مرتبة إنك تنفق مما تحب ويكون غالي على نفسك قوي، بس تتمتع بيه في نفس الوقت لأن عندك بديل غيره، وده بيدخلك في زمرة الأبرار. فقال تعالى في سورة آل عمران آية 92: بسم الله الرحمن الرحيم: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. وأما ثالث مرتبة بقى للإنفاق وأعلاها مقاما فهي الإيثار، ودي وردت في سورة الحشر آية 9. فقال تعالى: ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. هنا ربنا بيحاول يدينا نموذج عالي المقام من الخلق، وهو إيثارك لغيرك على نفسك. فأنت ممكن تدي المحتاج، وده مقام الإحسان، وممكن تدي المحتاج حاجة أنت بتحبها قوي لكن في نفس الوقت متمتع بنفس اللي بتديهوله لأن عندك القدرة أنك تتملك غيرها. ولكن الإيثار بقى إنك تدي المحتاج الشيء المحبب لنفسك جدا وتكون محتاجه جدا وما عندكش غيره، فبتمنع نفسك من التمتع بيه. وهنا ده مقام أرفع من الإحسان والبر، وهو مقام الفلاح في الدنيا والآخرة. عشان كده ربنا ربط الإيثار بالفلاح، فأولئك هم المفلحون، لأنك بتفضل غيرك على نفسك، وده أرقى أنواع الإحسان اللي بيقربك من ربنا وثوابه عظيم في الآخرة. وبيقول العلماء إن آية الإيثار دي سبب نزولها إن رجل راح للرسول صلى الله عليه وسلم فقال له: يا رسول الله أصابني الجهد، يقصد من الجوع يعني. فبعتوا الرسول صلى الله عليه وسلم لأهل بيته فما لقوش عندهم حاجة يسدوا بيها رمقه، فنادى الرسول في أصحابه قال لهم: مين يضيف الراجل ده وينال رحمة الله؟ فتطوع واحد من الصحابة وأخدوا معاه لبيته. فمراته قالت له: ما عندناش أكل إلا أكل الولاد الصغيرين. فقال لها: طفي النور وحاولي تنيمي الولاد وقدمي له الأكل بتاعهم. فتعجب الله عز وجل وضحك فرحا من موقف العيلة دي، ونزلت آيات سورة آيات الإيثار زي ما قال لنا الرسول صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشكركم لحسن المتابعة وأشوفكم في الحلقات المقبلة بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.